Hello everyone, this is our fourth week and our lecture today will be about grammar exercising titled as Adverbs of Frequency. Adverbs of Frequency وهي ظروف التكرار. هنعرف استخدامها ايه وهنعرف بتيجي مكانها في الجملة فين بالظبط وبنعرف امتى بيتم تقديمها او بيتم استخدامها عادي في الجملة وهل ده بيفرق في تكوين الجملة ولا لأ. ده اللي هنعرفه ان شاء الله. An adverb of frequency describes how often an action happens. In English we have 6 main adverbs of frequency and never. بيقول لي ان ظروف التكرار دي بنستخدمها للتعبير عن مدى تكرار حدث معين. انا عندي 6 اشكال رئيسيه للادفيرب of frequency وهما always, sometimes, usually, often, rarely, seldom، وكمان عندي الفورم never اللي هو بيقول لي ان الحدث ده بينفي حدوثه، ما بيحصلش ابدا. Place in the sentences. احط الفيرب ده فين او ترتيبه ايه بيكون في الجمله. احنا عندنا السمبل sentences بتتكون من subject, verb and object اللي هو فاعل ثم فعل ثم مفعول. لما اجي اضيف الادفيرب of frequency احطه فين في الجمله؟ first position is subject, adverb, main verb. يبقى هو بيجي ما بين السبجكت وما بين المين فيرب، بيجي ما بين الفاعل وما بين الفعل الاساسي للجمله. مديني مثال وبيقول I always remember to do my homework. I always remember to do my homework. فعندي السبجكت هنا هو I وبعد كده الادفيرب of frequency اللي هو always، بعد كده عندي المين فيرب اللي هو remember، بعد كده بتيجي الكومبلمنت of the sentences. ده الفيرست position. second position بيقول لي subject plus to be plus adverb. يعني ايه؟ بيقول لي subject بس لما الاقي الجمله فيها verb to be فهو بيتبع verb to be، ما بيجيش قبله. مديني مثال وبيقول لي they are never pleased to see me. they are never pleased to see me. فعندي they هو subject، بعد كده are هو verb to be، بعد كده عندي الادفيرب اللي هو never. اوكي، ده second position. third position subject plus auxiliary verb plus adverb plus main verb. اللي بيجي ما بين الفاعل ثم الفعل المساعد ثم الادفيرب ثم المين verb. ومديني مثال بيقول لي she can sometimes beat me in a race. she can sometimes beat me in a race. يبقى انا عندي الادفيرب of frequency ليه 3 positions sentences ببساطه: subject, adverb, main verb, subject to be, adverb, subject, auxiliary verb, adverb and main verb. ببساطة كده وباللغة العربية هو ليه 3 مواقع في الجملة. الموقع الأول هو قبل الفعل الأساسي. الموقع الثاني هو يتبع verb to be في الجملة. الفعل المكان الثالث هو ما بين الفعلين، ما بين الفعلين اللي هو ما بين الاكسلري فيرب وما بين المين فيرب. اوكي، هنا الشكل الهرمي ده هو بيعبر لي عن مدى تكرار الحدث. يعني انا الى اي مدى بكرر الحدث في الجمله فبيتم استخدام الادفيرب المناسب. always طبعا بيدل على العاده او repeatedly regular، ان انا بعمل حاجه بانتظام، فهنا بستخدم always وبيكون 100%. بعد كده usually عاده ف 90%، frequently 80%، often 70%، sometimes 30% اللي هو 30%، seldom و rarely معناهم الاثنين نادرا بس في بينهم فرق، ان انا عندي seldom بيبقى 10%، rarely 5%، بس هما متساويين تقريبا ومتبادلين. never معناها ان انا ما بعملش الحدث ده نهائي، فده بيكون 0%. يبقى حسب تكرار الزمن انا ببدا، او حسب تكرار الحدث انا ببدا استخدم الادفيرب المناسب. زي ايه مثلا؟ لو انا بروح الجيم 4 مرات في الاسبوع فهقول I always go to the gym. ده لو انا بروح الجيم 4 مرات في الاسبوع دي حاجه ايه؟ بتتكرر عادة. طب لو انا بروح يومين في الاسبوع فهستخدم حاجة زي often. خلاص، sometimes. طيب لو انا ما بروحش الجيم خالص فهقول I never go to the gym.
يبقى انا لا نفيت الفعل ولا حاجه، بس الادفيرب اوف فريكوينسي هو اللي عرفني مدى تكرار الفعل بيكون ايه. Here are some examples to show the percent of frequency and the example and the right adverb of frequency to use. First one, 100%, always. I always go to the bed before 11 p.m. This is repeatedly every day. أنا بكرر ده يوميا. I always go to the bed before 11 p.m. 90%, usually. I usually have cereal for breakfast. I usually have cereal for breakfast. 80%, normally and generally. أقدر أستخدم الاثنين بالتبادل ولهم نفس المعنى. I normally go to the gym. أنا في العادة بذهب إلى الجيم، يبقى ممكن تكون 3 مرات في الأسبوع مثلا. 70%, often and frequently. I often surf the internet. 50%, sometimes. Sometimes معناها أحيانا. I sometimes forget my wife's birthday. 30%, occasionally. I occasionally eat junk food. Junk food معناها المعلبات، الأكل المعلب يعني. 10%, seldom. نادرا. I seldom read the newspaper. نادرا ما أقرأ الجريدة. 5%, hardly ever or rarely. بالكاد أو نادرا جدا. I hardly ever drink alcohol. 0%, never معناها ان الحدث ده ما بيحصلش اصلا، فبيقول I never swim in the sea. انا عمري ما بسبح داخل البحر. يبقى انا عندي ترتيب تصاعدي من 0 ل 100 من تحت لفوق كده، او تنازلي من فوق لتحت يعني زي ما تحبوا. ان انا بستخدم always, usually, normally, generally, often, frequently, sometimes, occasionally, seldom, hardly ever, rarely, never. وعرفنا اماكنهم فين، البليس بتاعهم فين في الجمله. قلنا ان هم 3 اللي هو قبل الفعل الاساسي ثم بعد verb to be او ما بين الفعلين. نبدا بقى نشوف الاستخدامات بتاعتها ايه. We usually put these adverbs in the middle of the sentences between the subject and the verb. الأفعال دي بتيجي في منتصف الجملة ما بين الفعلين، ما بين الفاعل والفعل الأساسي. I often go to the cinema. I often go to the cinema. She sometimes visits me at home. We usually drink coffee. Often, sometimes, usually. تيجي ما بين الفاعل والفعل الأساسي للجملة. We can also put them at the very beginning or end of a sentences. This makes them stronger. لما أحب أكد على الفعل أو على الحدث أنا ممكن أبدأ بيها أو أجيبها في آخر الجملة. أمثلة بيقول لي often I go to the cinema. بدل ما أقول I often go to the cinema قلت often I go to the cinema. عملت invert ما بين السبجكت وما بين الادفيرب of frequency. I go to the cinema often أو تيجي في آخر الجملة. بدل ما أقول برضو I often go to the cinema لا قلت I go to the cinema. أدي simple sentences ما فيهاش أي حاجة، فاعل ثم فعل ثم مفعول، وبعد كده جبت الادverb of frequency. Number 3, but never. I go often to the cinema. بيقول لي أنا عمري ما بروح سوري but never اللي هو انا ما استخدمش ابدا اقول I go often. يعني لو هنلاحظ ان هي في الاول جت في بداية الجملة وجت في نهاية الجملة او تيجي قبل الفعل الاساسي، لكن ما جبش الفعل الاساسي وبعدين الادفيرب اوف فريكوانسي. ما اقول I go often يبقى انا كده حطيته في مكانه غلط. يبقى انا لو اتزنقت ومش عارف المكان فين فانا بحطه في اول الجملة او في اخر الجملة الادفيرب اوف فريكوانسي. لكن لو انا عارف البليس بتاعه فين من الثلاثة اللي احنا قلناهم فانا بحطه. يعني ما ينفعش اقول I go often كده انا حطيته بعد الفعل الاساسي، كده مكانه غلط في الجملة. Here are some other expressions we can use to say how often. All of these longer phrases go at the beginning or at the end of the sentences but not in the middle.
بيقول لي ان في بعض التعبيرات اللي انا ممكن استخدمها عشان اقول كم عدد المرات او ادل على تكرار الحدث، بس دي بتيجي في اول الجملة او في اخر الجملة، بس عمرها ما تيجي في منتصف الجملة. زي ما اقول once in a while، مرة كل حين. يبقى I go to the cinema once in a while، مرة كل حين كده بذهب الى السينما. يبقى دي لو هتساوي مثلا hardly ever. every now and again، من حين لآخر كده. she drinks wine every now and again. from time to time to time I visit my mother. يبقى تيجي في أول الجملة أو في آخر الجملة، ولكن عمرها ما تيجي في منتصف الجملة زي ال adverbs of frequency العاديين، بس هي برضو بتدل على تكرار حدث الفعل. to say how often something happens, you can use a number or several or many followed by times. If the number is 1, use once instead of one time. If the number is 2, use twice instead of 2 times. Then add a and a period of time. يعني ايه؟ بيقول لي انا ممكن استخدم عدد للمرات للتعبير عن تكرار الفعل. خلاص؟ بس قال لي لما استخدمها مع كلمة time او times، لو هقول مرة واحدة فبدل ما اقول one time بستخدم once، بدل ما اقول 2 times بستخدم twice. خلاص؟ بعد كده بقول 3 times 4 times 5 times وابدأ تصاعدي زي ما انا عايز. بيديني امثلة وبيقول I go to the cinema twice a week. She takes the tablet 3 times a day. I meet him several times a year. I visit my parents once a month. كل الكلمات دي برضو بتدل على عدد تكرار الحدث، ولكن باستخدام عدد معين زي once, twice, 3 times, 4 times إلى آخره. We can also use every plus period of a time. Every morning, day, Tuesday, week, or every month. I go to Alex every month. أنا بروح اسكندرية كل شهر مرة. A day or the week with S at the end of for example, on Tuesdays means the same as every Tuesday. لما بستخدم مثلا every Saturdays, Mondays اللي هي أيام السبت، أيام الاثنين، يبقى كل اثنين من كل أسبوع. تمام؟ لما بضيف اس لليوم المحدد. مديني مثال وبيقول لي I take a dance class on Wednesday. I go to Alex on Saturdays. يبقى أنا كل سبت بروح اسكندرية. أنا كل يوم أربع باخد درس في الرقص. خلاص؟ فهو بيقول لي إن الاس لما باجي أضيفها كمان بتعبر لي عن عدد تكرار الحدث ده. فأنا كل أربع بكرر الحدث اللي أنا عاوزه، أو كل سبت بروح اسكندرية فأنا كل سبت موجود هناك، فده بيدل على تكرار الحدث مرة واحدة كل أسبوع. Nothing, nowhere, nobody. Or the adverb of frequency may take the first position for emphasize, but are not the subject of the verb. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لي لما استخدم nothing, nowhere, nobody or the adverb of frequency، او اني استخدم ال adverb of frequency لما يجي اول موقع في الجملة، فانا بستخدمه للتأكيد على الحدث او للتأكيد على الفعل، ولكنه لا يحل محل السبجكت بتاع الجملة، ما يحلش المحل بتاع الفاعل للحدث. كمان في حاجة ان انا بعمل invert ما بين الفعل والفاعل، يعني بقدم الفعل على الفاعل. ازاي؟ بيقولي nowhere will you find a more honest man. مش بقول بقى nowhere you will find بترتيب الجملة العادي، لا أنا بعكس الفعل مع الفاعل، فبقول nowhere will you find a more honest man. Nothing pleases him more than a visit to the zoo. Never have I seen. يبقى أنا عكست الauxiliary verb مع الفاعل، قدمته على الفاعل. بدل ما أقول never I have seen جملة طبيعية، لا قلت never have I seen such a hard question. أوكي؟ نيجي بقى للإكسرسايز ونشوف هنستخدم ده إزاي، التطبيق العملي بتاعه.
الاكسرسايز بيقول state the items in brackets correctly to make a correct sentences. استخدم كده ما بين الأقواس عشان تعمل جملة صحيحة. احنا قلنا ان احنا بنعكس الفاعل مع الفعل لما بنقدم adverb of frequency. طيب number 1 بيقول hardly the bell had stopped ringing when the door opened. دي الجملة حلها هيبقى ايه؟ انا هعكس had مع السبجكت اللي هو the bell، فهتبقى hardly had the bell stopped ringing when the door opened. Hardly had the bell stopped ringing when the door opened. Number 2. Nowhere a man can find peace and quiet in this town. قلت هعكس الauxiliary verb مع subject، يعني هعكس can مع a man، فهتبقى nowhere can a man find peace and quiet in this town. Nowhere can a man find peace and quiet in this town. Number 3. Seldom I have read such an interesting history book. هعكس have مع I، فهتبقى seldom have I read such an interesting history book. Seldom have I read such an interesting history book. Number 4. Nothing the authorities will do to make our roads. هعكس will مع subject the authorities، فهتبقى nothing will the authorities do to make our roads. Nothing will the authorities do to make our roads. Thanks everyone. This is all for today for our lecture, and I hope you have fully understand this grammar. If you have any obstacles, please contact me. Now the assignment. The assignment will be page 151 in our book, from number 5 to 12. From 5 to 12. Okay? ببساطة كده ده الاكسرسايز بتاعنا النهارده، ده الشرح الجرامر بتاع الادفيربس فريكوانسي، ظروف التكرار. ودلوقتي الاساينمنت بتاعنا، فانا عايزاك تحللي من رقم 5 حتى رقم 12، وده صفحه 151 و 152 في الكتاب. اوكي؟ هترفعوها لي على لينك الاساينمنت، ومستنيه طبعا مش هيكون في وقت، يعني وقتكم مفتوح شويه للاساينمنت، هحدده لكم جوه. هندي فليكسبيليتي كده في الاول في الوقت عشان نشوف هل انتوا عارفين توصلوا للاساينمنت ولا لا، في صعوبات عندكم ولا لا. لو في اي مشكله في شرح النهارده او في اي مشكله في الجرامر بتاع النهارده، يعني feel free to contact me. Thanks again. Bye.